انا برايي المشاكل ما تنحل بالواتساب، ما تنحل بالتلي، ما تنحل بالانستغرام، ما تنحل بالموبايل، يعني بصورة عامة الاتصال او كاميرا. لا، مشاكل تنحل وجه لوجه، عين بعين. محتاجين احنا اليوم نشوف ملامح بعض، كل هذا قبل ما نسمع كلام بعض. نظرة العتاب اليوم ونظرة الحزن، نظرة الندم، نظرة الخذلان، نظرة الانكسار، نظرة الخيانة، نظرة الغدر، نظرة الحب نفسها، كلها تبين بالعيون قبل ما ننطق أي كلمة. العيون دائما تفضح، دائما توضح وتحكي أشياء احنا اليوم ممكن نحاول بكل قوتنا انه احنا نضمها، انه احنا ما نبينها. العيون اليوم تقدر تخلينا نبقى مع بعض وتقدر تخلينا نترك بعض. فيا أخي، إذا أكو إنسان عزيز عليك، إنسان فعلا تحبه، وتصير مشكلة بينك وبينه أو ممكن سوء فهم، التقي بيه، التقي بيه، حاول بقدر الإمكان أن تلتقي بيه. ممكن يكون هالشي ممكن بعض الأوقات صعب، لكن حاول. هاي السنين أو هاي الشهور اللي أنتم تعبتوا في سبيل أن تبنون هاي العلاقة، تبنون هاي الصداقة، وصار موقف أو شيء معين خلاكم توصلون على حافة أن تتركون بعض، يمكن بلقاء واحد، بنظرة واحدة، راح تنحل كل مشاكلكم وترجعون أحلى وأفضل من قبل.